هاي ليديز، كيفكن؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. اللوك لليوم اسمه تشيري ميك اب توتوريال. تشيري يعني لوك مستوحى من الوان الكرز، الوان الكرز والبينك والفوشيا والاحمر اكسترا. هاي الالوان كتير بحبها، ولحسن الحظ هي الوان هلا دارجه. استعملت باليت وحده اللي هي روبي اوبسيشن من هدى بيوتي. الحمرة اللي استعملتها لليوم من ماك، وخلطة خلطت كذا شغلة لحتى أحصل على هاي النتيجة. وإذا بدكم تعرفوا كيف عملت هيدا الدراماتيك كونتور، احضروا فيديو اللي رح يجي بعد هيدا الفيديو، رح أحطلكم الرابط بآخر هيدا الفيديو. ما رح طول عليكم صبايا، إذا حابين تعرفوا كيف أنا عملت هيدا الميك اب ستيب باي ستيب تابعوني لآخر الفيديو. من بعد ما رطبت بشرتي ورطبت كمان منطقة حول العين، رح استعمل هيدا السبراي. بيعمل انرجايزنج للسكن وبيعطيها انتعاش، وبتحسي هيك بيحرك الدورة الدموية شوي. بعد ما ينشف بنطر شوي نتفة لحتى بشرتي تتشرب هيدا السبراي. البرايمر اللي رح استعمله لليوم هو من ميك اب فوريفر، والفاونديشن اللي رح استعمله من هدى بيوتي اسمه لاتيه 300N. رح احط نتفة، هيدي نتفة من اول ما حطيته شفتوا الكفرج. أنا عادة الخطوة اللي بعدها بعد ما أحط الفاونديشن بحب أعمل حواجبي. ما رح صورلكن كل الخطوات تبعون حواجب مشان ما طول هيدا الفيديو كتير. بعد ما خلص حواجبي رح أرجع لكم مرة تانية. هلا خلصت حواجبي عملتن، رح أحط برايمر نتفة on my lids على كل الجفن العلوي. بوزعه كتير منيح البرايمر، كمان بحطه تحت شوي. هلا بدي اخد باودر اسمها بنانا بريد من هدى بيوتي، بدي احطها تحت العين. الهدف من هاي الخطوة اني انا لما احط الاي شادو لما يهروا على خدي ما بحتاج اني انا احط الفاونديشن مرة تانية. عم بحط الباودر لحتى احمي الفاونديشن بهاي المنطقة. اخدت ستيك اي شادو من كيكو رقمه 37. هيدا اللون رح احطه على الليد كله وبعدين رح ادمجه. الهدف من هاي الخطوة لحتى احصل على اي شادو انتنس او غامق دارك، لانه اذا ما حطيت هيدا الستيك اي شادو رح يكون افتح، يعني رح يطلع الاي شادو افتح. انا بدي اياه يكون شوي دراماتيك غامق. هلا مثل ما شايفين حطيت الستيك ووزعته باصبعي هيك بهيدا الشكل. هلا رح اخد هيدي الباليت الصغيرة من هدى بيوتي اللي اسمها روبي اوبسيشن. رح ابدأ بهيدا اللون اللي هو فاتح، وبعدين بروح للأغمق لحد ما أوصل لهيدا اللون. رح أنفض بزيادة وبلش أدمج على الكريس. وأنا عم حاول إنه يكون اللون كثيف من هون من الزاوية الخارجية، يعني كل ما بحط آي شادو ببلش أول شي بالزاوية الخارجية. هون رح ياخد لون أكتر شي، بعدين امشي باتجاه الزاوية الداخلية بهيدا الشكل. هلا رح اخد بلندنج براش نظيفة، رح استعمل هيدا اللون اللي هو على بينك شوي. هيدا اللون رح ينظف لي الاي شادو اللي تحت الحاجب. رح يدمج الاي شادو بهيدا الشكل. نفس الوقت رح ادمج هيدا اللون بالزوايا الداخلية. رجعت اخدت نفس البرش اللي حطيت فيها هيدا اللون، ما حطيت عليها اي شي، وعم بدمج اللون ذاته. هلا رح اخد هيدا اللون اللي هو على احمر وحطه على الزاوية الخارجية والزاوية الداخلية. والبرش اللي عم بستعملها من كوستال سانت، هي بنسل برش شوي كبيرة. للزاوية الداخلية رح اخد هيدي البرش لأنها صغيرة رح اتحكم اكتر. عم حط اللون هلا، نفس اللون هيدا رح حطه تحت العين. رح ارجع طبعا ادمج عليه لون تاني، ما رح اتركه هيك احمر فاقع. هلا رح اخد البلندنج برش هي ذاتها اللي استعملتها اول شي، عم بدمج هيدا اللون. طبعا مثل ما تعرفوا انا عادة بس حط لون بدمجه، يعني كل لون بدمجه برجع احط لون تاني. يعني الدمج هو
الأساس الميك اب الناجح. إذا بدك الميك اب يكون حلو وفلولس لازم تدمجي كل لون تحطيه. هلا اللون اللي بعده اللي رح نعتمده بهيدا اللوك هو هيدا الباذنجاني أو البوردو. قبل ما أحط هيدا الآي شادو رح أحط كحل اسمه إيك بلانت يعني باذنجاني. هيدا من براند اسمه لورا جالر، مش موجود بالميدل ايست، هيدا من نيويورك. فيكن تستعملوا أي لون قريب من هيدا. رح حطه بقلب العين، رح كحل عيني، وبعدين رح حط الآي شادو اللي قلتلكن عنه اللي هو لونه بوردو. هلا أول شي نكحل العين. لو تلاحظوا تكحيل العين مش عم يكون بيرفكت، وأنا مش عم ركز إنه هو يكون بيرفكت بهالمرحلة لأنه رح أرجع أحط عليه آي شادو. هلا الهدف بس إنه أنا أحدد عيني، ومن الزاوية الخارجية هيك رح أعمل مثل كات آي إفكت. وأنا لشكل عيني لأنه شوي دائري من تحت بحب حط القلم أو اللون الغامق هون بالزاوية الخارجية واسحبه لبرا. هلا أخدت براش اسمها E21 من سيجما، رح أحط هيدا اللون اللي قلتلكن عنه، حطيته فوق الكحلة مباشرة وعم بطلع فيه نتفة، وعم حاول كمان غطي الزوايا أو الأماكن اللي ما غطاها الكحل، لأنه بتعرفوا الكحل فوق الآي شادو شوي صعب إنه هو يتوزع، خصوصا بنسل آي لاينر. هلا أخدت بنسل براش صغيرة من سيجما وعم بحط زيت اللون بالبيتي وعم بدمج اللي حطيته قبل شوي، وعم ركز بالدمج إني أنا أرسم نفس الرسمة اللي قبل شوي عملتها اللي هو لون غامق من الزاوية الخارجية والزاوية الداخلية. برجع اخد البرش اللي دمجت فيه قبل شوي اللون، رح اخد هيدا اللون ذاته وبرش صغيرة كتير رح حطه كمان على الزاوية الداخلية من العين. بدكم تعرفوا شغلة انه دايما الالوان الغامقة بدها وقت لتندمج معكم، خدوا وقتكم بالدمج، خدوا وقتكم حتى لما تحطوا اللون. ما تستغربوا اذا هاي الالوان الغامقة ما اندمجت معكم بسهولة، لانه اغلبية الالوان الغامقة خصوصا هيدا اللون البوردو صعب انه هو يندمج. رح ارجع اخد بنسل براش صغيرة وادمج الزوايا الداخلية، وانا عم بدمج صبايا عم بحط هيدا اللون لحتى يندمج معي حدود باللون. لازم احط شي على البراش لحتى يصير الدمج اسهل، لانه بتعرفوا هيدا اللون كتير صعب انك انت تدمجيه. هلا بمنتصف العين بدي اعمل شي لمعة شمر، رح استعمل هيدا اللون. بدي انا شوي اعمل رفليه. اول شي رح احط هيدا اللون، رح احط بالنص هيدا اللون. افضل طريقة لتستعملي اي شمري اي شادو انك انتي تبللي البراش شوي ما وصلت الشمري اي شادو اعلى من هيدا الليد الجفن المتحرك. هلا انا عم حاول ادمج الزوايا. بدي منتصف العين يكون فيه لمعة اكتر او يكون بارز اكتر، رح احط لون افتح اللي هو هيدا بس على منتصف العين. رح استعمل ايدي لحتى اعمل هاي الخطوة. بنسل براش هي ذاتها رح اخد هيدا اللون رح ادمج تحت العين. طبعا لحتى ادمج تحت العين لازم امسك المراية لفوق. هلا رح نظف حوالين العين. رح اخد هيدا اللون ذاته، اخدت براش نظيفة رح حطه منتصف العين من تحت. انا اول مرة اجرب هيدا اللوك على فكرة، بتجربوا معكم. رح احط مسكرة هلا. بعد ما احط مسكرة كمان رح ركب رموش لانه هيدا اللوك دراماتيك بده رموش بقوة. في لون اسمه نايت موث رح احطه از كونتور من ماك، وهيدا اللون اسمه سايبر من ماك.
لأنه الألوان هيك جريئة قلت يلا خليني فرد مرة أطلع من الكومفورت زون تبعي وأعمل دراماتيك لوك مرة وحدة. هيدا اللون أغمق شي عندي as a dark lipstick اسمه السايبر من ماك. بدها صبر كتير لحتى to get it perfect. رح حط هيدا اللون بالنص لأنه بدي أعمل مثل ombre effect. رح أرجع أخففه وأحط أحمر لأنه ما عجبني مع هيدا اللوك. هيدا اللون اسمه جلامر من لايم كرايم. طبعا هلأ لازم ننظف حدود الليبستيك مشان يطلع بيرفكت. جبت فاونديشن كريمي رح استعمله لحتى نظف الحدود، وهيدي البرش هي خصوصي للكونسيلر من ماك. وهيدا كان كل شي لليوم صبايا. بتمنى انه هيدا اللوك عجبكن. اذا عندكن اي اقتراح للوكات جاي نعملها بالمستقبل اكتبوا لي تحت بالكومنتس. انا بعرف في عندي كتير اقتراحات، في عندي ليستة طويلة بدي اعملها، اشياء انتو طلبتوها مني هون باليوتيوب ونفس الوقت بالانستغرام. وباي ذا واي اذا انتو مش متابعيني بالانستغرام رح احطلكن حسابي بالانستغرام، بليز فولو مي ذير، لانه في اوقات بحط اشياء هونيك معلومات اكتر من هون، بما انه هو الحساب قديم من 2013 بعتقد بالانستغرام. لهيك عدد الفولورز او الناس اللي بتعرفني بالانستغرام اكتر من اليوتيوب. هيدا اللوك انا كتير حبيته وبعتمده بطلع فيه، مش بالهالوين اكيد، لا بطلع فيه اذا عرس او اذا حفلة، خصوصا اذا انا رايحة محل ما في اضاءة كتير قوية. هيدا اللوك رح يكون كتير حلو for evening. that's it for today ladies. أنا بحبكن كتير، انتبهوا على حالكن، خليكن مبسوطين ومرتاحين، اهتمولي بجمالكن عطول. أنا بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.